قبل ما نبدأ صلوا على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب غني بيحب بنت فقيرة واللي بتقرر تنفصل عنه بسبب أمه، بس هو بيفضل معجب بيها كتير. فيا ترى ترجع ليه ولا لأ؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع ينسيو وهي بتتكلم مع يونغ اللي بتعرفها في انهم حققوا كل حاجة كانوا عايزينها، وبتكون مصدومة كتير. بس بتلاقي ان جون بقى مدير الشركة بتاعتهم، ولما بتشوفه بتتصدم بشكل كبير وبتيجي تجري، بتكون هتقع وتتأذى، وعشان كده بيروح جري عشان يلحقها على طول. وبيركزوا ببعض وبيعرفها في انه رجع من تاني وما راحش بره كوريا، وشايفة في ان صاحبها وحبيبها السابق بقى هو رئيسها حاليا، وبيهتم بيها زي اول مرة حبها فيها اصلا. ووقت ما كانوا ماشيين مع بعض ومن وقته هي حبيته وارتاحت ليه، وبيقول انه بيبص لها على طول عشان هي جميله كده، وبتغزل فيها كتير وهي بتضحك عليه، ومش عارفه هو كده كده ليه، بس بياكد لها انها فعلا جميله، وده بيصدمها جدا وبتركز فيه. وبتعرفه ان الشباب الصغيرين مش نوعها المفضل، وعشان كده بيقول ليها انه بيعجب بالستات الكويسه والجميله بغض النظر عن عمرهم. وبيروح يتاسف ليها علشان يكون حذر من ناحيتها بعد كده، وبيمشي على طول، وهي بتكون لسه مصدومه من اللي حصل ده اصلا. فبنيجي الوقت الحاضر وهي بتشكره على مساعدتها، وهي بتيجي تمشي بيوقفها وبيعرفها في انه يفضل هنا خلاص، وشايف ان الوضع ده مريح ليه علشان هو مش هيتدخل في بعدها، بس هو يفضل متقرب منها دايما، فمش لازم تكون لئيمه كده معاه. وبيركز فيها كتير اصلا، وبيقرر يمشي علشان عنده اجتماع مع نائب الرئيس، وكل ده ويوم بتكون مصدومه جدا اصلا. فبيروح يتاسف لينغو باي على انه مقالش ليهم اي حاجه، وبيكون بيسترجعوا كل حاجه وبيتعاملوا معاه بشكل كويس جدا، ومش بيقدروا يتكلموا معاه وبيكونوا متوترين، وعشان كده بيروح يهديهم وبيديهم قهوه كمان، وبيكون عامل ليه كل اللي هو عايزه واللي كانوا بيطلبوه زمان اصلا. وبيكونوا مرتبكين علشان كانوا بيطلعوا الحاجات الوحشه اللي في الشركه، وبيقدم القهوه ليون اللي مستغربه انه يقول هنا بما انه ما عادش محتاج يكون موجود اصلا. وبيجوا ماشيين وعشان كده بيعرفهم في ان ده مكتبه وجدد الاوضه دي، وبيصدمهم عشان هيكون متابعهم على طول وناوي يقرب منهم عشان لو احتاج اي حاجه، بما انهم فريقه بيشجعهم وبيمشي على طول. وكل ده هم مرتبكين منه كتير، ولما بيمشي بيكونوا مش فاهمين ايه اللي حصل ده وازاي جون يكون موجود هنا معاهم، ومش هيعرفوا يتصرفوا كده. ويونغ بتفكر في انه اكيد هنا علشان في شخص عايز يشوفه في فريقه، ويوم بتخاف لا يكونوا فهموا بس بيكونوا لسه اغبياء زي ما هما، وبيتكلموا عن الحاجات اللي عايزينها. وفجاه يوم بتتضايق وبتقرر تروح له، وبيفكر في انه ممكن تقدم استقالتها علشان هي متعوده تكون متفوقه عليهم. فلما تلاقيه كده ترتبك، والحان يوم بتروح له ومش عارفه هو ليه بتقرب منها كده اصلا، وان امه قالت لها انها تسافر بره كوريا، وعشان كده واقنعها انه يكون موجود، وده علشان هو يخلي الشركه رقم واحد في خلال سنتين، وفي خلال الفتره دي مش هتخليه يتجوز زواج متدبر، وانه يشغلها ويبقى معاها على طول بما انها بتحب العمل الاضافي والمال، وبيواجهها بده وعايز انهم يرتبطوا من تاني سوا، وانه مش ناوي يتخلى عنها اصلا. وبتروح تعرفه في انه بيتعامل معاها بشكل غير رسمي، وبيقول انه متعود عليها، وبيكون بيعمل كده علشان هو بيخلي البنت قلبها يحبه لما يكلمها كده، وبيروح يحسس عليها وبيمسك خدودها دي عشان هي جميله. وفجاه بيدوس على زرار اللي بيبين اللي جوه، ويونغ باي بيشوف اللي حصل وبيتصدموا لما بيعرفوا انهم في علاقه مع بعض اصلا. فبيعدي الوقت مع يون اللي بتروح تهدي نفسها شويه، ومش عارفه هتشرح ده ازاي عشان شافوها في وضع محرج. ولما بيجوا بيعرفوها في انهم فاهمين اللي حصل، وبيفكروا في انهم فاهمين كل حاجه، وبيقولوا انه بيستخدم ده لتخويفها، وبتتصدم من تفكيرهم العبيط ده، وعايزين بلاش تكابر وتعترف انه متفوق عليها، وبيحاول يحجمها في العمل. وكل ما تحاول تشرح الحقيقه بتفكر في ان ده يكون احسن انهم ما يعرفوش اي حاجه اصلا. ويونغ بتفكر في انهم ازاي يستفيدوا من اللي حصل ده ومن وجود جيون معاهم بما انه ورث غني بقى وكده. والحان على طول بيجي وبيلبس ملابس المصممين الكبار، وكانوا مفكرين انه ملابس مقلده، بس بتشوف ان ده كان خداع ليهم اصلا. وفي يوم وقت ما راح اشترى منتجات بيكون بيجيب اللي على قده ومش مهتم بالعروض خالص، وكان بيستغرب انه ازاي يكون بادئ وغني كده اصلا. وبتعرفوا عن اللي المفروض يعمله، وبيكون بياخد $500 في هديه زفاف، وده كتير جدا اصلا. والحان بتشوف المال اللي معاها واللي مع باي، واللي بيكون مال قليل جدا، ومش عارفه هو كان بيعمل كده ليه. اتاري ان عيلته كان عندها شركه كبيره، ويوم بتعرفهم فانهم ممكن يكونوا مرتبكين بس يشتغلوا ما يحسوش باي تغيير اصلا. فبيعدي الوقت وجون بيروح يعرض عليهم انه يعزمهم على اللحم بما انهم اتاخروا في العمل سوا. ولما يوم بتكون عايز توفر وقت، باي ويونغ بيروحوا يقربوا منه عشان هو يعزمهم على ده، وبيجبروها انها تروح معاهم وتسيب العمل حاليا بقى. وبالفعل بيروحوا المطعم، وباي بيكون مبسوط جدا بالطعام وباللحم ده،
ده بما انهم مش لاقيين ياكلوا اصلا، وبيروحوا عشان يشربوا وبيفرحوا بيه جدا. وباي ويونغ بيحاولوا يجيبوا اللي هم عايزينه، وجون عاوزهم يشربوا ويأجلوا عرض التقديمي، بس يوم بتكون رافضه علشان لازم يشتغل بشكل كويس، وبتكون خايف عليه اصلا، وبيقول ان هيديهم اسبوع كمان عشان يحضروا بما ان فريقهم كان ناقص، وبيخليه توافق على ده بالفعل. فبيعدي الوقت وباي بيكون سكران كتير، وبيعرفوا ان بلاش يطردوا احسن، وباي بيفضل سكران اصلا لغايه ما بيمشي مع يونغ. فهنا يوم بتحاول تمشي لوحدها وبيروح وراها، وبيقول انه راح للمكتب برضه ومش وراها مخصوص وبيمشي، وعشان كده بتروح تتضايق وبتمشي بسرعه، وبيسابقوا بعض على مين اللي يروح اسرع من التاني. فبيوصلوا وبيكون شغال وهي كمان بتشتغل، بس في الحاجه يوم بيركز فيها كل شويه وهي شغاله، خصوصا انه حبها كتير، ولما بيشتغل هي بتبصله وبتركز فيه، ومش عارفين يتجالوا حبهم ده، ومش عارفه ازاي تفضل مستمره في كده على طول طول ما هو قدامها، علشان قبلت بالمال بما انه كان هيسافر بره كوريا. وبيفضلوا شغالين، وفجاه بيبعت لها انه مش هيسيبها تمشي بعيد عنه، وده حرب، وبيعبر عن حبه ليها، وعشان كده بتروح تتخلص من الورق ده، وشايفه في ان الحرب خاص بجوون انه يتقرب منها بسرعه اصلا. فبيعدي اليوم مع جوون اللي بيقرر يروح ياكل معاهم هما التلاته، علشان هو متعود ياكل معاهم على طول، وده بيبان على يون اصلا، وبتقوم عشان تحاسب، ولما بتيجي تاخد الحلوه دي بيمسك ايدها وبترتبك كتير، بس بيروح يمسك ايدها وبيحضنها، وبتشوف انه مجنون جدا، والحانه بيكون وراها في كل مكان بتروح فيه، وبيغازلها كمان، وعشان كده بتروح تجري منه عشان تركب لوحدها الاسانسير، بس بيروح وراه بيوقفها ورجله بتتأذى، وعشان كده بما انه مش كويس فارتبطوا بقى وكده، وده بيضايقها علشان كانت قلقانه عليه طبعا. فبيعدي الوقت وبيفضل ماشي وراها على طول، وعايزه تعوضه عن الوجبات اللي كان بيدفعها، خصوصا انه كان مسجل كل حاجه عملوها اصلا، بس هي بترفض، وهو اللي كان بيجيب لها الطعام فلازم تشتري ليه، وعشان كده بتمشي، وبيفضل عايزه تعمله اللي هو عايزاه، ومش ناويه تصرف اي مال عليه بما انه مدير ومعاه مال كتير، وعشان كده بيخليها تشتري المنتجات اللي عليها واحده هديه، بس هي بتتضايق وبتروح تركب تاكسي وبتمشي على طول اصلا. فبيكون متابعها وشايف انها مشت فعلا، وبيحزن بشكل كبير، وبيكون هيبكي وهو واقف، فبيروح لسوون وبيشوف انه مش كويس في حياته، وبيتكلموا على اللي حصل، وبيتكلم معاه على ان ميزه الزواج المتدبر ان يبقى يعيش لوحده ومحدش بيهتم لاي حاجه، وشايف نفسه مريح على طول، ومش بيحب الحياه اللي بيكون متكتف فيها كده، وعشان كده جون بيمشي علشان يسيبه على راحته، بس سوون بيروح له وبيعرض عليه يخرجه من المود الخاص بيه ده، وبيتفاجئ ان بقى بيحب افلام الرعب بعد ما كان بيكرهها اصلا. فهنا يوم بتكون مع لي جاي وكيم راي في المطعم، وبتعرفهم باللي بيحصل، وشايفين في انها بتيجي على جون كتير، وبيعرفها في انها ما تهتمش بامه اصلا وتخليها مع جون بما انه بيحبها على طول. فيوم بتمشي وهي حزينه وبتفكر وقت ما كانت مع ابوها زمان، وبيكون بيعاملها بقسوه كبيره، وبتشوف تعامل الاهل مع اطفالهم، وبتفضل حزينه جدا. فبيعدي اليوم مع يون وهي بتفطر مع جيسوك، وبيبان انها تعبانه اصلا، وبيروح يمشي، وبيكون بيشتكي لصاحبه ده علشان هو مش عارف يركز في الدراسه خالص، وفجاه بيشوفوا المتنمرين دول وبيرفض يتدخل ويساعده. فيوم بتمشي وبتتقابل مع سون، وبتقول من جواها ان بيعاملها ببرود، واكيد عارف بامر المال اللي امه كيم عرضته عليها، وبيتكلم معاها على جون وبيوقعها في الكلام اصلا، ومش عايزاه يكلمها عن علاقتها مع اخوه وانها خلصت، وبيعرفها في انه مش بيستسلم بسهوله وعنيد، ومش هيتخلى عنها، وانها غيرته كتير رغم انه مش بيحب يشوف الافلام اساسا. وبتكون حزينه جدا علشان كان بيسمع كلامها، وانها كانت بترفض انهم يشوفوا الاوبرا على طول، وبتفضل مرتبكه طول ما هو قدامها، وبيلاحظ انها تعبانه وعندها سعال، وعشان كده بيجيب لها طعام المرضى دول، وبيهتم بيها بكل حاجه، وبيجيب لها علاج كمان، وشايف انها تعبانه وبيتدخل عشان على الاقل هو كان صاحبها بيمشي وهي بتستغرب من اهتمامه ده، وبتفضل تعبانه، وحتى بيمشي معاها وعايزه تاخد راحه بس بترفض عشان هم مختلفين عن بعض، وبيقرر يوصلها، وفجاه بيغمى عليها وهي ماشيه، فبتروح المشفى لغرفه كبار الشخصيات ومش عايزه تكون فيها اصلا، وهو بيرفض يخليها تمشي، ومش عاوزه تتظاهر بانها كويسه، وبيعرفها في ان الرفض المستمر صعب، وعشان كده بتواجهه في انه لو كان بيتحمل كل حاجه ومش عايزها رغم ان بقالهم سنه ونص مع بعض. فبيعرفها في انه عمل ده عشانها، وحب يخليها تستمتع كده، وان الموضوع ما كانش سهل في البدايه، بس حب ده لما كان بيشوفها فرحانه لما بتعمل ده، وبقى بيحبها زيها كده، وهي عودته على حاجات كتيره، وبيخليها مستغربه علشان هي ما كانتش عايزاه يعمل ده، ولو كانت عارفه انه مش بيحبها ما كانتش عملتها، وبتعرض عليه انهم ياكلوا الطعام 27 مره، وانهم يخلصوا كل حاجه وينفصلوا، وعايزه تحرر نفسها من المشاعر اللي جواها بيه ده، وده بيكون عارف انه مش هيأثر فيه، وانه يخليها تعجب بيه اكتر من الاول. وبالفعل بيعدي الوقت وبيروح ياكل اول وجبه من 27 اللي بينهم، وبيكون شايف كل مره انها مبسوطه بالطعام، وبيفضل
بيفضل مركز فيها، وبتكون حاسه ان كل وجبه كانها ميعاد غرام جديد بينهم، وكانت بيسترجعوا الماضي في كل مره، والحال ان في حد بيكون مصورهم، وكان بتشوف الصور دي وسوون بيشوف انها متابعاهم، وبيعرفها في ان الانفصال مش هيكون سهل، وعاوز ان سوون هو اللي يساعدهم على الانفصال، بس بيرفض وعاوز انها تسيبهم وقت الاول، خصوصا ان جوازه من ميجين كان متدبر وهي عايشه بعيد عنه، وبيقع في الكلام وبيقرر يقوم على طول. فبنيجي لجون هو مع يون وبيروح عشان ياكلوا الوجبه ال 22 وبيتحدوا بعض طبعا. فسوون بيروح يشتري النبيذ وبيلاقي انه خلص علشان ميجين نشرت عنه وخلص، وبيكون عندها تاثير، وبيستغرب ان في نوع عنده هو ما جابوش اصلا، والحقيقه ان ميجين بتيجي في غيابه. فهنا بيكون جون بيحاول ياثر عليها بس بتمنعه على طول، وبيعرفوا كل حاجه لصاحبه المطعم دي، وبتكون حزينه علشان بيخليها تدفع الطعام على حسابها على الرغم انه غني، وبيشربوا وبياكلوا كمان وبيفرحوا. فبيكونوا سكرانين، ولما بتيجي تمشي بيقرر يحضنها وبيسالها انها تنفصل عنه فعلا وما عادتش بتحبه ولا لا، وهي بتتصدم ومش عارفه هي ليه عملت كده وقالت الحقيقه، وبتقول انها بتحبه كتير اصلا، وبيركزوا ببعض وبيقرر يبوسها، والجزء بيخلص على هنا. فترى اللي يحصل بين يون وجون ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس يا حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.